بونسوار mes chers élèves كنتمنى تكونوا بخير. دونك اليوم غادي نكملوا المراجعه ديال الدروس ديالنا بالنسبه للتلاميذ اللي كيقراو باركور. كنت خدمت معكم الجزء الاول باركور فرونسي او كوليج، يعني بدلت الكتوبه بجوج، ومن بعد درت الجزء الثاني حطيت لكم انا ديال الدروس غير للتلاميذ ديال فرونسي او كوليج. دونك دابا غادي نشوفوا الجزء الثاني للتلاميذ اللي عندهم باركور، حيت ما كملتش معكم واحد جوج دروس، يعني شرحتهم في الكتاب ودرت فيهم امتحانات، ولكن كمراجعه نعاود نخدمهم باش تزيدوا تفهموهم وتمارين. دونك ما درت هاد الجوج وكنلقاهم مكتوبين عندي في لي كومونتير بزاف، وكنبقى يعني حيره ما بين انني ندير المراجعه ولا ندير الامتحان. بزاف اللي كيقول لي امتحان عندي 2 عندي 3. دونك غنشوفوا الدروس ديالنا اللي بقاو لينا في المراجعه اللي ما خدمتهمش معاكم. اكسبريمي اون ايدي، هذا لقيتو بزاف لي كومونتير، هو لا فوا باسيف. اكسبريمي اون ايدي كتعبر على واحد الفكره، اون بوين دو في، ان بوين دو في الفكره، يعني لو بوين دو في وجهه النظر ديالك. لور دان ايشونج، يعني ملي تكون كتحاور في واحد ليشونج، تبادل الافكار. غنشوفوا دابا الدرس، غنشرح لكم الدرس اللي نذكركم به، ونشوفوا الجمل اللي كنستعملوهم ملي كنبغيو نعبروا على لو بوين دو في. لو بوين دو في يعني الفكره، الراي ديالنا ملي كنبغي نعطي واحد الايدي، واحد الفكره، اون ايدي، ولا كنبغي نعطي الراي ديالي. غنديروا تمارين ونديروا التصحيح ديال التمارين. الدرس الثاني اللي كتشوفوه هنايا بقى لنا لا فوا باسيف ولا فوا اكتيف، يعني مبني للمعلوم مبني للمجهول. غنشرحوا ونحاولوا نذكروا كيفاش كنشونجيو من لا فوا باسيف لا فوا اكتيف، وشنو هي القاعده مع تمارين تمارين ضغط. نشوفوا التمارين والتصحيح ديالهم. علاش ضغط؟ حيت بصح فيه الناس ولكن كنلقى بزاف لي كومونتير ديال محتاجين دروس، وعاد كنلقى لي كومونتير المهم نطول عليكم شويه. ممكن نشكركم بزاف على لي كومونتير ديالكم، بيان سور زوينين كيعجبوني. حتى كنكون غاده الناس كنلقى شي كومونتير زوين كنوض كنقول الله سندير دابا فيديو خايانه. بزاف ديال لي كومونتير زوينين. المهم يلا، لا محتاج نقول شكون اللي كيكتب ليا السميات، صافي ماشي مشكل. المهم كنشكركم كاملين. دونك نبداو دابا الدرس ديالنا. دونك هنايا اكسبريمي سون بوين دو في، نعبر على لو بوين دو في. اذا نعطيو واحد التعريف بعدا نذكروا بالدرس وعاد ندخلوا للتمارين. pour formuler une opinion، باش نعطيو واحد لوبينيون، واحد وجهة النظر، واحد الفكرة vis-à-vis d'une personne، على شي شخص، او sujet d'un fait ولا شي موضوع، par rapport à un objet ولا شي objet شيء، او à une idée ولا شي فكرة. يعني باش نبغي نعطي الرأي ديالي على بنادم ولا لا فكرة ولا لا شيء، on peut utiliser les verbes suivants. باش نبغي نعبر على الفكرة ديالي ها هما الأفعال. إذا هادو هما العبارات اللي تستعملوهم باش تكونوا جمله فيها الراي ديالك. يعني كنقول لك مثلا ليفر هضر لي عليه، كتقول جو بونس كو، كنظن ان هاد ليفر. اذا هادو هي جو بونس، هي ادونون، جو كخوا يعني كنظن، جيستيم. دونك هاد العبارات ها هما حتى تشوفوهم، هادوك هما ديال اللي كنبغي نعبر على لو بوين دو في ديالي. هنا قال لك عاوتاني سي فيرب دوبينيون، يعني كنحاول نزرب غير باش حيت الفيديو هكا راه شفتو طويل. Ces verbes d'opinion, les verbes d'opinion ont la même signification que les expressions suivantes. يعني نعطيكم حتى عبارات اخرين هما هادو، يعني داك لي فيرب الاولين جو سوبوز، جو دوت، هذاك الافعال اللي خليتهم لكم تشوفوهم تكتبوهم، هادوك هما اللي كنستعملهم باش كنعبر على الراي. هادو كلهم كيعنيو ليا كاظن، كنظن، ولا هادي، ولا في وجهه نظري، ولا هادي. دابا عندنا عبارات اخرين هما هادو، اما نستعمل، اما نعبر بافعال، اما كنعبر بعبارات هكا، عباره ماشي فعل. مثلا الاولى، شوفوا معايا الاولى، امون نافي، يعني في رايي. هنا ملي كتبغي تعطي واحد الفكره ديالك كتبدا اول حاجه كتبدا بها امون نافي، يعني في رايي انا، وكتقول الراي ديالك. ولا دو مون كوتي حتى هي امون نافي، بيرسونيلمون شخصيا، كونتا مو يعني بخصوصي انا، دابخي موا جي لو سونتيمون. هادو كلهم عبارات صافي بلا ما نكملهم. هادو كلهم عبارات تشدوهم تكتبوهم تحفظوهم، كلهم كيعنيو في رايي انا، امون نافي، على حسبي انا، اظن، بحال هكا، يعني كتعبر على الراي. هنا exercice 2، exprime ton opinion dans les phrases suivantes. شوفوا معايا الجمله الاولى، ce livre est intéressant. هاد لو ليفر هذا intéressant يعني مهم، مفيد، intéressant مهم. قال لك عبر على الراي ديالك.
عبر على الراي ديالك وقول بلي ان هاد الليفر انتريسون. اذا شنو كتبت انا جو بونس كو سو ليفر ايت انتريسون، كنظن راه شفتو جو بونس باش نعبر على الراي ديالي. دوزيام فراز سيت في اي سامبا، لطيفه هاد البنت هادي ظريفه زوينه. اذا باش نعبر على الراي ديالي ماشي غنلحق نهضر كنقول يعني شي كنقول جو تروف كو سيت في اي سامبا. جو تروف يعني بانت لي هاد البنت سامبا، يعني كنعطي غير الراي ديالي. وباش نتسمى عبرت على الراي خصني عباره من داك العبارات اللي شفناهم. Ce livre est très difficile. هاد لو ليفر هذا ديفيسيل. اذا نعبر على الراي ديالي ونبين بلي هاد الليفر هذا ديفيسيل. شنو غنقول؟ جي لامبرسيون. هاد جي لامبرسيون يعني لدي انطباع ولا بحال هكا، ولكن هي كتعبر على الراي. يعني هي جو بونس كو سو ليفر اي تري ديفيسيل. عبرت على الراي ديالي على هاد لو ليفر. سو غارسون ني با كومبيتون. هاد لو غارسون ماشي كومبيتون. اذا باش نعبر على الراي شنو غنقول؟ سولون موا، يعني دابخي موا، من خلالي انا، لحسب رايي انا. وعاد نعبر يعني سو غارسون ني با كومبيتون، يعني مش ما عندوش مش كومبيتونس كفاءه. نشوفوا اكزرسيس اخر. لي فراز سويفونت. قرا لي هاد الجمل هادو سويفونت اللي عندنا. et relève les verbes et expressions qui servent à exprimer une opinion. عندنا جمل قال لك استخرج لي فيرب الافعال في هاد الجمل ولا لي زيكسبرسيون ولا العبارات كي سيرف اللي كتليق ا اكسبريمي اون اوبينيون، اللي نعبروا بها على واحد لوبينيون ديالنا. يعني غنقراو هاد الجمل هادو والعباره ديال الراي نسطر عليها. قال لك غولاف استخرجها، ساهل التمرين ساهل. هنا الجمله الاولى جو بونس كو لا تيليفزيون بو انستروير لي زانفون. باش نكمل بدينا باين الاولى باينه شنو هي جو بونس اظن. اذا هذيك هي العباره. ا مون افي، ا مون افي لي زانفون نو ليز با اسي. كنظن يعني في رايي انا التلاميذ لي زونف الاطفال ما كيقراوش. جو كروا كو لا ليكتور بو ديفلوبي ليماجيناسيون. ان جو كروا هي اظن. اذا راه مسائل التمرين في البدايه عبارات خصكم تحفظوهم. هي جو بونس، الثانيه امون افي، الثالثه جو كروا، الرابعه سولون موا يعني دابخي موا من خلالي انا، يعني رايي. حيت انت عطاك استاذ جمل بزاف وقال لك عبر على لوبينيون، ما تبقاش انت حاط على داك جو بونس اظن جو بونس جو بونس جو بونس. هما عبارات عطيتكم بزاف ديال العبارات، كل جمله تنوعوا وشنو تكتبوا فيها. اذا ها هما العبارات اللي انا دابا سطرت عليهم. هادو هما العبارات اللي كنحتاجهم باش كنعبر على الراي ديالي. ندوزو دابا ليكزارسيس 2. كومبليت لي بوينتيي. لي بوينتيي يعني داك النقاط ا ليد ديكسبرسيون كي اكسبريم لوبينيون. عطاونا جمل وقال لك حنا نجيبوا من عندنا عبارات نعبروا على لوبينيون من عندنا. هاي الجمله الاولى. لي ري دو لا فيل سون مال اونتروتوني، يعني كنهضر على الراي ديالي. في الامتحان عطاك بحال هكا وقال لك عبر على الراي ديالك على هذا الموضوع ولا على الانترنت، باش غتبدا غتقول جو بونس اظن. اذا انت حنا دابا نقولوا مثلا جو تروف كو بانت ليا ان لي ري الازقه دو لا فيل سون مال اونتروتوني. المهم عطيت الراي ديالي وقلت جو تروف كو. هنا دوزيام. لا فيولونس دون لي ستاد ne favorise pas le développement de l'esprit sportif. يعني دوك الناس اللي كيدابزوا في التيران في ستاد ديال الكره زعما راه ما كيعطيهمش واحد ليسبري سبورتيف، يعني روح رياضيه. اذا انا نعطي الراي ديالي في هذا الموضوع. شنو قلت؟ ا مون نافي في رايي انا لا فيولونس دون وكنكمل لا فراز. هنا عندنا سو فيلم اي تري ايموفون، يعني كيحرك المشاعر ايموفون. شنو نقول؟ دابخي موا. جبت عباره اخرى قلت دابخي موا يعني من خلالي انا على حسب ما ظنيت. وثانيه اخر وحده قلنا فيها سولو موا لو بري دي ليفر اي ترو élevée. دونك هنايا عندنا اكزرسيس اخر. دون لا ليست سويفونت ريليف لي فراز كي اكسبريم ان بوين دو في. عطاونا فراز جمل فيهم لو بوين دو في وجهه النظر، وجمل حاطينهم لينا ما فيهمش. قال لك استخرج لي غير الجمله اللي فيها لو بوين دو في. شوفوا الجمله الاولى. لي documentaires permettent de mieux connaître le monde. دونك فيها شي جو بونس ما غادي نحيدوها، ما عندنا ما نديرو بها. اذا هادو اللي درت لكم اطار هما اللي فيهم لو بوين دو في باش عرفتها. شوفوا الثانيه فيها جو بونس كو اظن، الاخرى الثالثه ما فيها والو، الرابعه ما فيها والو، واخر وحده الخامسه شنو فيها امون نافي. اذا خصكم تكتبوا هاد العبارات وتحفظوهم. كلهم كيعنيو اظن بحال هكا، يعني كلهم كيعنيو امون نافي في رايي انا شخصيا. تستاغ. هنا reconstitue عطاونا جمله ما مرتباش وقال لنا رتبوها. reconstitue le point de vue suivant.
هاد لو بوين عطاونا هاد واحد الجمله فيها الراي ولكن خربقوها، عطاو لنا ما مرتباش. ها هي ليسي لي زونفون ا مون افي جات الوسط سون سورفيونس بدون حراسه il ne faut pas لا يجب. اذا حنا قال لك عاود قاده وعطي لي جمله مقاده. دونك انتما كيف ما شفتوا شنو كتبت ا مون افي في رايي انا il ne faut pas لا يجب يعني ما خصناش laisser les enfants نتركوا الاطفال sans surveillance. اذا عطيت رايي انا وقلت ا مون افي. ندوزو دابا للدرس الثاني. دونك الدرس الثاني ديالاش ديال لا فوا اكتيف اي لا فوا باسيف. هذا هو الدرس الثاني بالنسبه للتلاميذ اللي عندهم باركور حيت فرونسي او كوليج ما كيقراوش هذا الدرس هذا على ما عطيتوش لكم في المراجعه الاولى. دونك دابا غادي نشوفوا كيفاش ننتقلوا من لا فوا اكتيف لا فوا باسيف، كيفاش نشونجيو، شنو محتاجين القاعده. اذا في الاول نذكركم بالقاعده وغادي نشوفوا التمارين. شوفوا معايا هنايا لا بروميير فراز. دونك عندنا ان روموركور غيد لو بتروليي. روموركور يعني بحال ديك الرافعه، داك الباطو اللي كيجر. لو بتروليي يعني باطو سفينه كبيره ديال البترول. هاد الجمله شنو؟ ان روموركور غيد لو بتروليي. هادي فراز اكتيف عادي. شوفوا السوجي فيها سوجي فيرب كومبليمون عادي. ان روموركور سوجي فاعل ياك. غيد شنو كيدير؟ كيغيدي يعني كيوجه ولا كيجر. لو بتروليي كومبليمون دوبجي ديريكت سوجي فيرب كومبليمون. هذه لا فوا اكتيف عاديه جمله سوجي فيرب كومبليمون. موركور غيد لو بتروليي. دابا لا جينا لا فوا باسيف لا فراز باسيف شنو ولا؟ هذوك لو بتروليي راك تشوفوا بالزرق كومبليمون دوبجي ديريكت ولا هو السوجي. لو بتروليي اي غيدي بار ان روموركور اي غيدي. وهذاك الروموركور اللي كان سوجي في لا فوا باسيف كيولي كومبليمون داجون. هي هكا سميتها تحفظوها هكا تفهموها هكا كيولي كومبليمون داجون. اذا الجمله شنو عندنا؟ فراز باسيف كتقلب الجمله وكنزيدو بار. اذا لو بتروليي ولا هو السوجي كيف ما كتشوفوا البتروليي ولا هو السوجي. اي زدنا لوكسيليير اتر من عندنا. في لا فوا باسيف كنجيبوا لوكسيليير من عندنا. شوفوا الفوق في لا فوا اكتيف شنو كان عندنا؟ الفيرب. ان روموركور شنو كان؟ غيد. اذا حنا شنو درنا دابا؟ غيد جبنا لوكسيليير من عندنا. وهذاك غيد فاش مصرف لا فوا اكتيف؟ مصرف في البريزون. اذا في لا فوا باسيف اتر هو اللي يولي مصرف في البريزون. نجيب اتر من عندي وغنحطو في البريزون. وهذاك غيد شنو غيولي؟ هذاك غيد غيولي غير بارتيسيب باسي. غيد غيولي بارتيسيب باسي. غتولي الجمله اي غيدي. اذا فاش ما مصرف الفعل في لا فوا اكتيف كياخذ داك الكونجيغيزون شكون؟ لوكسيليير اتر. اذا هنا القاعده هي فيرب على فورم باسيف. شنو هي لا كونستركسيون ديالو يعني باش التركيبه ديالو مناش كيتكون ليا؟ لا بغيت داك الفيرب كيتكون ليا شوفوا لتحت اوكسيليير اتر زائد بارتيسيب باسي دو فيرب. اذا هذاك الفيرب اللي كيكون عادي في لا فوا اكتيف كيهبط لا فوا باسيف شنو كيولي؟ كيولي غير بارتيسيب باسي. كيولي بارتيسيب باسي. كنجيبو اتر من عندنا وفاش ما كان مصرف داك الفعل فاش ما كان مصرف اتر هو اللي كياخذ داك الزمن. شوفوا ها نعطيكم الطابلو باش نزيد نوضح لكم اكثر. عندنا مونج في لا فوا اكتيف شنو الفوق اكتيف شنو ولات في لا فوا باسيف؟ ولات اي مونجي. اي مونجي حيت مونج في البريزون ولا اتر هو اللي في البريزون. داك مونجي ولات غير بارتيسيب باسي. وداك او زنات الفيمينين على حسب الجمله الا كانت حيت كتاكوردا. مونجوغا فاش في الفيتور شنو ولا اتر هو اللي في الفيتور سوغا مونجي. هنا مونجا فاش في الباسي سامبل. اذا ولا اتر هو في الباسي سامبل في مونجي في لا فوا باسيف. وهي غاده بحال هكا. عندنا الباسي كومبوزي ا مونجي شنو ولات؟ اتر هو اللي ولا في الباسي كومبوزي ا ايتي مونجي. هذاك الاو كيتاكوردا حيت هو لا فراز كتاكوردا. الا كانت هذاك السوجي مؤنث نزيدو او على حسب الجمله. مثلا شوفوا معايا ليكزامبل الاول. هنا كنعطيكم مع شي حاجه وكنخليكم تتكملوا يعني تشوفوا الطابلو يبقى عندكم. نو زامي كونسترويز لا ميزون يعني بناو لا ميزون. هذه نو زامي هو السوجي كونسترويز فيرب لا ميزون بناو لا ميزون اسو يعني اسو لا ميزون. هنا لا فوا باسيف شنو ولات هذاك لا ميزون اللي كانت كومبليمون دوبجي ديريكت ولات هي الاولى يعني لا ميزون تبنات من طرف
nos amis. اذا لا ميزون اي كونسترويت. ملي جبنا داك اي حنا في لا فوا اكتيف ما كانش عندنا اتر، ولكن كان عندنا لو فيرب كونستروير. فاش كان مصرف في البريزون، اذا جبنا اتر حطيناه هو في البريزون اي ودرنا كونسترويت. علاش زدنا داك الاو؟ حيت لا ميزون فيمينين. اذا كاع اللي كيمشيو مع اتر، الافعال اللي كيتصرفوا مع اتر كيتاكورداو. كون كان عندنا مثلا لو ستيلو كنا غنقولوا اي كونستروي، ولكن لا ميزون ولات كونسترويت. شوفوا معايا هنايا هاد لا فراز سي و دي. كانت سولتني شي تلميذه ولا شي تلميذ قال لك علاش اون، علاش اون هذه باش نشرح لك علاش ملي كتكون عندنا اون هي في لو سوجي، علاش في لا فوا باسيف ما كنرجعوهاش باغ، علاش ملي كتكون عندنا اون في لا فوا اكتيف ما كتوليش باغ في هذه. دونك هنايا شوفوا معايا الجمله باش نفهموا. اون ا فولي مون ستيلو، اون ا فولي مون ستيلو. المهم هي جمله حنا كنشوفوها القاعده دابا. هذاك اون ا فولي مون ستيلو، ما قلناش نو زافون فولي مون ستيلو. اون هاد اون هذه شوفوها في دي كيفاش ولات. مون ستيلو ا ايتي فولي، مون ستيلو ا ايتي فولي، سرق. هنايا شنو عندنا دون لا فراز سي؟ لو سوجي اي لو برونون انديفيني اون. قالك في داك لا فراز سي لو سوجي كان هو اون، ياك؟ يعني السوجي كان اون ا فولي لو ستيلو، كان لو سوجي هو اون. قالك دون لا فراز باسيف دي اللي شفتوها دي لو كومبليمون داجون ديسباري. هذاك باغ هذاك غنقولوش اون ا فولي. علاش؟ شوف قالك اون نو دي با مون ستيلو ا ايتي فولي باغ من طرف اون، من طرف اون. ما يمكنش، ما تجيش في النطق، ما كتجيش هكا في القاعده. اذا ما كنديروش، صافي ستيلو راه تسرق، هذاك من طرف راه صافي راه مبنيه المجهول، ستيلو تسرق. هنا عندنا transformer ces phrases actives en phrases passives. transformer نحولوا هاد لي فراز اكتيف نرجعوهم فراز باسيف نحولوا. اذا نشوفوا معايا لا بروميير فراز عندنا avant شحال هادي on brûlait les sorcières. on brûlait يعني كنحرقوا، كنا كنحرقوا les sorcières الساحرات. اذا هذاك افون كتقدر تحول تجي هنا في الاول ولا في الاخر عادي. on brûlait فاش مصرفه في لامبارفي شوفوا كي ولات افون. هذاك لي سورسيير شنو ولات هي الاولى، لي سورسيير ايتي برولي. برولي مصرف لامبارفي ولا اتر هو اللي في لامبارفي ايتي وبرولي كيتاكوردا. لا سورسيير فيمينا مؤنث زدناها او، ولا سورسيير جمع زدناها اس. ما درناش من طرف شكون حيت عندنا اون. اذا اون ما كصافي ما كتشونجاش هكا كتبقى في لا فراز. Deuxième phrase, ma mère a préparé un délicieux tagine. Ma mère préparé عندنا sujet verbe complément. ma mère هذاك délicieux غير كنعتوه adjectif، يعني ma mère a préparé. a préparé فاش مصرف passé composé، اذا في la voix passive يولي être هو اللي في الباسي composé. un délicieux tagine a été préparé صايب. هذاك الاخرى الكومبليمون دوبجي ديريكت كيولي هو السوجي في la voix passive. Un délicieux tagine a été préparé par ma mère. باش ندير السوجي ديال la voix active قبل منه حتى كنزيد par من طرف par ma mère. دونك هنا عندنا لو تريبيونال جوج لو كوبابل، يعني حكمات على لو كوبابل مذنب. اذا غنقولوا لو كوبابل مذنب تحكم من طرف لو تريبيونال محكمه. اذا هذاك لو تريبيونال جوج لو كوبابل. الفير فاش مصرف جوج في البريزون يولي اتر هو اللي في البريزون، وجوج يولي بارتيسيب باسي. لو كوبابل اي جوجي بار لو تريبيونال. دونك دابا دونك هنايا عندنا اكزرسيس 2 ترانسفورمي سي فراز باسيف. دابا العكس، دابا عندنا جمل باسيف مبنيه للمجهول اون فراز اكتيف، وحنا خصنا نرجعوهم للعادي اللي هو اكتيف. دابا كان عندنا في الاكزرسيس الاول تتكون فراز اكتيف رجعناهم باسيف، ودابا العكس باسيف رجعهم اكتيف. شوفوا معايا الجمله الاولى، ان فواياج سوغا اورغانيزي. واحد الفواياج غادي يتنظم باغ ليكول من طرف ليكول. اذا العادي شنو غنقولوا؟ ليكول غادا تنظم فواياج. حنا راه عندنا العكس، عندنا فواياج غادي يتنظم من طرف ليكول. اذا هذيك ليكول الاخرى باش نرجعها اكتيف عمدا باهي الاول، يعني تولي هي السوجي غنقول ليكول. دونك نعطيكم الصحيح ديالها.
انت حبس الفيديو وصايب الجمله وشوف راسك واش فهمتي ولا ما فهمتيش، وعاد نعطيكم لا ريبونس، نعطيكم الجواب ديالها. هنا ان ديسكور سورا برونونسي بار لو روا، يعني واحد الخطاب غادي يتقال من طرف الملك. دونك العادي هو نقول الملك غيقول الديسكور الخطاب ديالو. اذا هنايا هذا هو لا ريبونس ديال الاولى. ليكول اورغانيزغا تنظم ان فواياج، لو روا برونونسغا ان ديسكور. شوفوا نتوما الجواب اللي صايبتوه واش عندكم هادشي صحيح ولا لا، يعني تحبسوا الفيديو قبل لا ريبونس باش تشوفوا راسكم واش فهمتوا. هنا عندنا اكزرسيس اخر قال لك انديكي سي لا فورم فيربال اي اكتيف و باسيف. عطاونا جمل، 6 ديال الجمل، قال لك حدد هاد لا فورم فيربال. المهم انا كنحاول نعطيكم جميع التمارين اللي ممكن يحط الاستاذ. نقرا جمله ونقول واش هي اكتيف ولا باسيف. اسماعيل افي ابري سا لوسون. يعني هنايا عندنا الجمل، شوفوا معايا الثانيه، شوفوا الثالثه، حبسوا الفيديو وديروا بوز وجاوبوا عليهم واش اكتيف ولا باسيف، وعاد نعطيكم انا الجواب. اذا حبسوه وها هو الجواب اللي قدام كل وحده. الاولى اكتيف حيت هو افي ابري، حنا ما ابري يعني تقولوا داك بارتيسي باسي، ولكن كيكون غير مع اتر. اما داك افي ابري راه افوار في لامبارفي يعني بليس كو بارفي. دونك هنايا تشوفوا وتقراو مزيان باش ما نشرحش كل وحده ونزيد نطول عليكم فيديو اكثر من هكا. عاوتاني عطيتكم تمارين هنايا مجاوب عليهم. تحبسوا الجمله هكا، قدر تحبس وكتبوا غير الجمل اللي بالكحل، وهو عندكم لا كوريكسيون، عندكم الجواب هنايا بالزرق. باش انا بغيت نعطيكم زعما تمارين بزاف باش تزيدوا تشوفوا راسكم واش قادرين واش فهمتوا واش ما فهمتوش، واش قادرين تخدموهم ولا مازال كان عندكم شي غموض. خليوه ليا في لي كومونتير. بقات واحد الملاحظه هنايا عطيتكم لانفينيتيف ديال فيرب، ها هو لو طون ديال فيرب فاش مصرف. في لا فوا اكتيف جو كومبروني، في لا فوا باسيف شنو كيولي جيتي كومبري. يعني هاد الطابلو عاوتاني تا هو تشوفوه مزيان يبقى عندكم باش تزيدوا تراجعوا اكثر.